السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، الزبناء الأفاضل، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. بتوفيق من الله تعالى تمكنا نقربوا الزبناء الكرام من هذا l'immeuble اللي تيتواجد في المحاميد مراكش، جزيرة النسيم، موقع استراتيجي قريب لجميع المرافق الضرورية وقريب كذلك للشارع الكبير، شارع قماسة. L'immeuble تيتكون من ثلاثة ديال الشقق متتبعينا، كل شقة ب titre foncier تاعها خاص بها. بالنسبة la vidéo اللي تكتشفوا حاليا ديال الشقة اللي في الطابق السفلي، اللي تتكون متابعينا من صالون كما شاهدتوا في l'entrée à gauche، après كاين كراج كبير كذلك، زائد جوج ديال الغرف وجوج ديال الحمامات ومطبخ من طبيعة الحال، وعندها المكان ديالها في السطح، l'électricité و les robinets ديالها كذلك تتحكم فيهم من l'appartement. بالنسبة للمساحة متابعينا 80 متر مربع، والثمن ديال هذا العقار 680 ألف درهم قابل للنقاش. ومرحبا بالجميع الناس اللي بغات دير la visite تواصلوا معنا، واللي بغى مزيد من المعلومات مرحبا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.